أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الفيديو الجديد on fait dissoudre 51,3 grammes de sulfure d'aluminium de formule Al2SO4 3. Donc c'est un composé ionique dans 500 ml d'eau. Donc la première question, c'est écrire l'équation des solutions. La deuxième question, calculer la concentration de soluté apportée. Troisième question, calculer la concentration molaire de chaque espèce d'ion dans la solution. Les données sont: la masse d'aluminium c'est 25 grammes mol litre moins 1, la masse du soufre c'est 32 grammes mol litre moins 1 et la masse d'oxygène c'est 16 grammes mol moins 1. Donc Al2SO4 3 يعني ملي كيدوب في الماء، لاحظوا معايا هنا دونك غتعطينا هنا دونك 2Al بيان سور غناخدو هاد 3 غنديرو 3 بلس ici، بيان سور غنكتبو AQ بلس غنديرو 3 SO4 هاد 2 اللي كاين هنا غنديرو هادو موان، هاي دو موان. بيان سور غنلقاو هنا في هاد ليكواسيون غنلقاو 2 فوا 3 دونك سي عندنا 6 ديال لي شارج بليس، وهنا 3 فوا 2 سي 3 ديال لي شارج نيجاتيف. دونك هنايا عندنا دونك عندنا سكون ابل سي que donc la solution est neutre. Il y a autant de charges positives, on a des charges positives ou des charges négatives. Donc la solution est neutre. Donc voilà. Donc le leader a dit l'équation. Donc ça c'est la question. La deuxième question, donc c'est calculer la concentration de soluté. Donc on dit la concentration. La concentration de la soluté يعني ديال المذاب، هذا هو المذاب في الماء. bien sûr l'eau c'est le solvant, ça c'est le soluté يعني المذاب. donc نديرو la concentration ديالو شنو هي C، donc كنرمزولها ب C. donc c'est le nombre de moles fois le volume de l'eau. le volume راه عندنا عطاوه لنا 500 مليلتر، غنديرو سي le volume. bien sûr N باش غنجبدوها عندنا لا ماس، دونك لا ماس ونحسبوا لا ماس مولير. دونك عندنا دونك سي لا ماس سور لا ماس مولير سور لو فوليوم. دونك هنا كنعوض ان ب ام سور غونت ام. بيان سور غنحسب هاد غونت ام ديال Al2SO4 3 هكذا. دونك اشنو غنحسب؟ كنشوف هاد الموليكول شحال فيها من الالومنيوم. عندنا دونك سي 2، عندنا 2 فوا لا ماس ديال الالومنيوم كذا، بلس غنشوفو 3 فوا عندنا بيان سور SO4 وبينات ودايرين 3 ايسي، يعني عندنا 3 ديال 3 اتوم دو سوفر، يعني 3 فوا لا ماس مولير ديال لو سوفر، بلس شحال عندنا من اكسجين؟ عندنا O4 ولكن غنضربها في 3 دونك سي 12 فوا لا ماس d'oxygène. إذا الوليدة وكنحسب دونك فوالا. دونك 2 عندنا لا ماس d'aluminium عطينا هي 27، غنضرب في 27 هكذا ندير بين قوسين. دونك لا ماس دو سوفر هي 32، غادي ندير 3 فوا 32 بلس 12 فوا 16 وكنحسب غنلقى 342 غرام مول موان. إذا كنرجع للسي. دونك سي إيكال لا ماس d'après les données هي 51,3 غرام على 342 غرام. بيان سور هادشي كله هنا سي ايكال هادشي كله على لو فوليوم. لو فوليوم عندنا في ايكال 500 مليلتر، غنحولها للتر هي 0,5 لتر، ايوا تكون عندنا 0,5 لتر. دونك سي غنحسب ونلقاها هي 0,3. Bien sûr, ça c'est mol par litre, la mol litre moins 1. Donc voilà la concentration et la soluté. La troisième question, Donc la troisième question, calculer la concentration molaire de chaque espèce d'ion
de la solution. Bien sûr, غنتكلم على la concentration ديال الالومنيوم ديال الايون الالومنيوم ديال السلفور. دونك هنا ملي كنتكلموا على السلفور دونك لا كونسونطراسيون كنرمزوا لها هكذا Al3+. هكذا والسلفور بيان سور SO4 2- هكذا. لا كونسونطراسيون كنديروها بين معقوفين اونتر دو كروشي. بيان سور عندنا Al2 من هاد ليكواسيون Al2 SO4 3 كتعطينا بيان سور 2Al3 plus 3SO4 2-. شوفوا معايا الوليدات، هنا عندنا موليكول وحده. هاد الموليكول راه ملي كتذوب كتعطينا جوج ديال الالومنيوم، جوج دو زيون ديال الالومنيوم و 3 الومنيوم. دونك la concentration هذه هي la concentration bien sûr c'est C. إلا كانت لا كونسونطراسيون هي لو نومبر دو مول على لو فوليم بيان سور راه هنا لو نومبر دو مول راه لو دوبل ديال هذا سور لو مون فوليم، وهنا لو نومبر دو مول ديال السفخ راه هو 3 من. دونك هنا كتفرق دونك سي 3 ان سور في بيان سور لو نومبر دو مول ديال هذا. اذا لا كونسونطراسيون ديال الالومنيوم ديال الايون الالومنيوم هي 2 fois n sur v راه هي C. وبيان سور هاد n sur v راه هي لا كونسونطراسيون اللي حسبناها ديال سوليتي. بيان سور دونك حنايا لو سوفر لا كونسونطراسيون ديال ايون دو سوفر هكذا راه هي 3 fois C. بيان سور لا كونسونطراسيون حنا حسبناها هي 0.3 دونك 2 fois 0.3 وهنا 3 fois 0.3 راه غادا حسبناها غنلقاو هنا 0.9 بيان سور مول لتر موان 1 وهنا غنلقاو 0.6 مول لتر موان 1. دونك هذه هي لا كونسونطراسيون. دونك الوليدات هنا ملي كتكون عندنا لا كونسونطراسيون كنشوفوا هذا الكويفيسيون هذا الكويفيسيون 2 عندكم هنا. دونك لا كونسونطراسيون ديال السوليتي ياك هاد لا كونسونطراسيون ديال الالومنيوم راه سي لو دوبل ديال لا كونسونطراسيون سي. هنا ملي كيكون هاد 3 يعني كيبان لك ان لا كونسونطراسيون ديال هاد لي زي ديال هاد ليون هذا لانيون ديال السلفور راه سي 3 كونسونطراسيون فوا لا كونسونطراسيون ديال سوليتي. دونك من خلال هاد لي كويفيسيون دونك هنا جينا نحسبوا دونك لا كونسونطراسيون ديال Al3+ راه كتساوي ليا 2 fois n sur v. لا كونسونطراسيون ديال السلفور 2- كتساوي ليا 3 n sur v. وكنجيو كنكتبوا هكذا لا كونسونطراسيون ديال الالومنيوم ايكال 2 fois c ايكال 2 fois 0.3 اللي حسبناها ايكال 0. دونك الى هنا ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمه الله.